السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، من بعد غياب طويل ما بقيناش نحطوا des vidéos بسبب الظروف ديال العمل ديالنا. ففي هذا la vidéo هذا غادي نهضروا على الدفعة الثانية من الدعم الاجتماعي المباشر اللي بدات تبان في les comptes ابتداء من البارح. فبزاف منكم غادي يقول لي انه راه مشاو les banques، مشاو شافوا، ما لقاو حتى شي حاجة دازت لهم في ال compte، وملي تيدخلوا المنصة تيلقاو ان ال dossier ديالهم مازال في طور المعالجه. فكيفاش كتقولوا لنا انها دازت؟ هادشي اللي غادي نعرفوا في هاد la vidéo هذا ان شاء الله. فتبعوه معايا من الاول حتى الاخر، حيت ما غاديش يكون طويل بطبيعة الحال وغادي يكون فيه المختصر المفيد. فكلكم كتعرفوا هاد المنصة هذه ديال الدعم الاجتماعي المباشر ASD.ma. كندخلوا لهنايا وتندخلوا الفضاء الخاص. كل واحد فينا هو رب اسره تيكون عنده الرقم بطاقة وتيكون عنده المعرف الرقمي. كنطابيو هنايا رقم البطاقة الوطنية والمعرف الرقمي، وتنديروا تاريخ الولادة، كنكتبوا عفوا هذا الكود هذا، وتندخلوا باش نشوفوا شنو كاين في ال compte. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا، من بعد ما تندخلوا تلقاو الوضعية ديال الطلب مازال في طور المعالجه. فكيفاش غادي نعرف انه واش دازت لي الفلوس؟ اذا في طور المعالجة راه مازال ما تقبلش ال dossier. كتخربق علينا؟ غير بشوية عليكم، انا غادي نوريكم باش تقدروا تعرفوا راسكم واش تقبلتوا ولا لا. كندخلوا لهاد المبالغ المدفوعه وتنمشيو لهنايا، كتلقاو رقم التعريف البنكي ديالكم مفعل، وكتلقاو المبالغ المدفوعه كتطلع لكم هنا. بالنسبة لهاد الشخص انا اللي تنشوف لي حاليا دازت ليه 1000 درهم وهو بوحديتو وداير اعانه جزافيه، بمعنى دازت ليه المرحلة الاولى، دازت ليه الدفعة الاولى ديال شهر 12 ودازت ليه الدفعة الثانية ديال شهر 1، وال total جا هو 1000 درهم. اذا الاخوان، اي واحد دخل دابا وشاف دخل هنا لهاد la zone هادي ولقى المبالغ المدفوعه ولقى الملف ديالو طالع ليه بحال هكا ومصيفط ليه الاعانه، فمبروك عليه، راه دازت ليه الدعم الاجتماعي. بالنسبة للناس اللي دفعوا شهر 12 في الاخر ديالو ما خداوش المنحة ديالهم في الاخر ديال شهر 12، فكيف ما كتشوفوا معايا هنايا راه بلا ما تخافوا، راه تاخذوا جوج دفعات، يعني ما غادي حتى شي واحد ما غادي يضيع في حقه. فقط اللي عليكم هو انكم تدخلوا تشوفوا هادشي هذا اللي كاين. اما بالنسبة للفلوس امتى غتبان لينا في ال compte؟ فتقريبا ان شاء الله نهار الاثنين او الثلاثاء راه غادي تبان في les comptes ديالكم. وهادشي اللي كاين في هاد la vidéo هذا، كيف ما قلت لكم غادي يكون مختصر ومفيد، وان شاء الله ابتداء من اليوم فغادي يكون يعني غادي نبدا نحطوا des vidéos ان شاء الله الرحمن الرحيم بشكل منتظم، واي حاجة ان شاء الله راحنا غادي نشرحوها لكم ب les détails. كيف ما كتعرفوا الشرح ديالنا راه ما تيكونش يعني ما كنزيدوش فيه، ما كنبداوش غير نهضروا من فراغ، ضروري داكشي تيكون مختصر ومفيد. نتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.